عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم البسبوسة ديال الليمون، كتجي رائعة في المذاق وهشيشة. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. عندي كاس ديال الليمون، كاس ديال السكر الخشن، كاس ديال الزيت، 2 كؤوس ديال السميده الرقيقه، ملعقه كبيره ديال الكونفيتور، 2 مندرينات كبار اللي قطعتهم بقشورهم، و2 بيضات، 2 ساشيات ديال خمارات وقليل من الملح. في اناء غادي نضيفوا المكونات كاملين اللي هما 2 بيضات كيف ما كتشوفوا، والزيت والسكر وكاس ديال العصير ديال الليمون، القليل من الملح، ملعقة كبيرة ديال الكونفيتور. فهاد الكونفيتور كيخليها كتجي معلكة، والليمون او المندرين. فإلا ما كانش متوفر المندرين يمكن لكم ديروا ليمونة كبيرة. فصافي غادي نطحنوا هاد المقادير اللي عندنا مزيان. فانا فضلت نطحنوا بهذا الطحان اليدوي، كيف ما يمكن لكم ديروه في الكاس مولينكس اللي فيها الكاس، فكيكون اسرع. صافي غنستمر بالطحين ديال المكونات اللي عندي. حتى داك الليمون كيتطحن مزيان. كيف ما كتشوفوا فصافي هذا هو القوام. كيجي كلشي مطحون، ما كتبقى باينه فيه حتى حاجه. ودابا غادي نحتاج الطراب اليدوي. غادي ناخذ السميده ديالي حتى هي ونخويها في الخليط. غندير الخمارات صافي وغادي نخلط. فبالنسبه للسميده فراها كتشرب فهاد الكميه اللي درنا كافيه. صافي غادي نخلط مزيان. فهذا هو القوام ديالو، كتجي خفيفه. هذا هو السر ديالها، انها كتجي خفيفه، فكتجي هشيشه بزاف ورطبه. صافي غادي ناخذ المول ديالي وغادي ندهنو بالزبده مزيان، وغادي نرش عليه السميده الرقيقه، وغادي نخوي البسبوسه. من بعد غادي نديرها في الفران على درجه الحراره 180. غادي نشعل عليها من التحت، نخليها حتى طيب وتحمر، ونشعل عليها من الفوق. فمن بعد ما طابت هذا هو الشكل النهائي ديالها. كتجي رائعه وبنينه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم.
فبالنسبة للوصفة الثانية فهي كتعالج تساقط الشعر اللي كيكون بأسباب الحمل والرضاعة وكثرة الشامبوانات اللي ما كيوافقوش الشعر والبروشينغ. المهم هاد الوصفة المفعول ديالها قوي وكتعالج جميع المشاكل ديال الشعر. ندوزو المقادير وطريقة الاستعمال. عندي هنايا دانون مسوس، عندي ملعقة كبيرة ديال اليازير، نصف كأس ديال الزيت البلدية، وملعقة كبيرة ديال الزعتر، ملعقة كبيرة ديال الحنة، والبيض البلدي. بالنسبة لهاد الكمية يمكن لكم تزيدوا عليها، يمكن لكم تنقصوا، فعلى حسب كل واحد والشعر ديالو، يعني شحال غادي يهزلو. فصافي في اناء غادي ناخذ المكونات كاع اللي عندي: الزعتر، اليازير، والحنة، فبطبيعة الحال غادي نكون من قبل طحنتهم مزيان. صافي غادي ناخذ الزيت وغادي ندير البيض، من الاحسن يكون بلدي. غادي ناخذ دانون ياغورت. صافي غادي نخلط المكونات اللي عندي. فإلا بغيتوها تجيكم شويه جاريه يمكن لكم ديروا الماء ديال البصله كيف ما سبق لي وذكرت لكم. فهذا هو القوام. فصافي ملي قبل ما تدخلوا للحمام يمكن لكم ديروها بساعتين. وملي تكونوا كديروها في الشعر ديالكم ديروها من الجذور حتى الاطراف، كيف ما يمكن لكم ديروها مره في الاسبوع، فهي كتعطي نتيجه رائعه. كنتمنى هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم على المشاهده. صافي ديروها ساعتين قبل ما تدخلوا للحمام. ملي تكونوا كديروها ديروها من الجذور حتى الاطراف مره في الاسبوع.